ثنائية البيض والسمر موجودة دايما في الأغنية المصرية، وأحيانا تبقى في مقارنات بينهم، قالوا البياض أحلى ولا السمر أحلى، لكن في الأغلب الأعم شعراء الأغنية في مصر بيميلوا لإنصاف السمر، وده لعدة اعتبارات. أولها إننا بننتمي أصلا لقارة إفريقيا، القارة السمراء، يعني السمار بدرجاته المختلفة اللي منها اللون الخمري هو اللون الغالب على عموم المصريين. الاعتبار التاني هو إن البياض ارتبط عندنا بالمستعمرين من زمان، سواء الإغريق أو الرومان أو العثمانيين الأتراك أو الإنجليز أو الفرنسيين. أكيد طبعا الأجيال الحديثة اللي اتولدت وعاشت في بلد غير محتل والحمد لله تجاوزت هذه الثنائية، لكن الأجيال اللي فاتت كانت المسألة دي حاضرة عندها بقوة، ومن هنا حلاها أغاني زي أسمر يا سمراني وحبيبي الأسمر والليلة يا سمرة وعطشان يا سمراني محبة، كلها أغاني بتتغزل في السمار والسمر. محمد علي أحمد ما كانش استثناء من القاعدة، وعمل غنوة جميلة لنجاة لحنها كمال الطويل، بتقول سمارة سمارة ليه الحلو بيدارى، دوبني بدموع الشوق خلى عيوني سهارة. لكن محمد علي أحمد انفرد كمان بوجهة نظر مختلفة في هذا الموضوع لما كتب الأغنية اللي لحنها العظيم محمود الشريف وغناها عبد الغني السيد المطرب الكبير. الأغنية اسمها البيض الأمارة والسمر العزارة، والحقيقة أن شاعرنا في الأغنية ما فرقش بين البيض والسمر ولا فضل حد على حد، لكن وحد بينهم في الهوى، وحد بينهم في الحب، وقال أن الاتنين عذبوه، الاتنين جانوا عليه وظلموه، الاتنين حبهم وصان ودهم لكنهم جرحوه. ومع ذلك محمد علي أحمد الشاعر الرومانسي الجميل قال على البيض والسمر جملة يتفق عليها جميع الشعراء، وهي إن بعدهم خسارة. بتقول كلمات الأغنية البيض الأمارة جنوا وظلموني، والسمر العذارة يا ريت ينصفوني، البيض جرحوني برمش العيون، راحوا وفتوني لنار الظنون، يا بدر تحت السماء عليل وعز دواه، أمانة تبعت ضياك للي ظلمني هواه، بلغهم سلامي واديهم أمارة أشواقي وهيامي وليل الحيارة، كاس الزمن بيدور ما حد غاب عنه، أصبر على المقدور فين رح تروح منه، البيض جرحوني راحهم وفاتوني ده بعدهم خسارة، البيض الأمارة والسمر العزارة، السمر لقوني أصون الوداد بإيديهم سأوني مرار البعاد، قولولي أسأل مين على اللي راح مني وفين ديارهم فين، يا مين يوصلني، الورد المنور في خدود الأمارة تجلى وصور في عيونهم مهارة، ولا شجن دايم ولا النعيم بيدوم، لك يوم يا ظالم فيه رح تبات مظلوم، السمر فاتوني بالمر وسقوني ده بعدهم خسارة، البيض الأمارة والسمر العزارة.